بعد الخطبة، لازم راحة بعد حفلة الخطبة، صح؟ لك ليش؟ طيب ليش ما جبتيهم؟ ليش ما جبتيهم؟ ما حدا بيجيب محابس على البروفة. لك مين قال لك ما حدا بيجيب محابس على البروفة؟ بالله عليك اسراء، امانه مزبوط ولا لا؟ طب انا جبت خواتمي، انا جبت خواتمي، خواتمي انا جبتهم. انت جبت محابسك، جبت إيه؟ محابسك، محبسك، اللي بجيب محبسي معي. اعطينا شي خاتم من عندك خلينا نستحي. ورجيني قلبي. مستحيل انا ما بطلع. هي لك، هي بالنهاية بروفا. إيه؟ عرفتي؟ إيه؟ بس انه كيف بدنا نحط الخواتم وكذا هيك. بس كيف بدنا نحط الخواتم، عرفتي كيف؟ بس هيك. مرة طالعة بلا خاتم. ها؟ آمين يا رب. بتعرفوا انه عمار اتخانقوا شغلات بسيطة. بس على فكرة تكون شغلات بسيطة ولا تكون شغلات، ولا تكون شغلات كبيرة، صح ولا لا؟ بس على فكرة هذا الشيء حلو، يعني انه اذا هلا ما تناقرتوا وتخانقتوا. بدي غششهم شغلة لمتابعيني، بدي غششهم شغلة على اسم امك، كيف بنادي لها انا؟ شو بتنادي لها؟ اللون؟ غششون بنادي لها حماتي اسمها فرح يا جماعة الخير، بس انا ما بنادي لها حماتي، تمام؟ لانه هيك بحس ما في انه ما بحب انا هاي الرسميات، حماتي مرت عمي، ما بحب الرسميات، لا بنادي لها فرح فروحة ابدا. ونفس الشيء كمان رورو. هي هذيك اليوم كنا عم نلعب، عم قلت لهم انه امون، امون انه ايه ايه بدنا نلعب، ايه بدلعها، بدلعها بدلعها عادي يعني انه هذا الزر كيف انفك؟ ما بعرف. ها؟ هلا بدنا نشرب. ألما انا ما بعرف ليش صرت الا لولو. هلا ألما حزير شو مسمي حالها؟ ولا انا لحالي. لولي، لولي ولا لولو؟ لولي؟ إيه ألما مسمي حالها لولو، لولو لولو. انا على طول الا لولو، ما انا ما سمعت حدا عم بيقول لي هيك، من حالي هيك قررت الا لولو. انه لألما. هي شوفي اي حدا ببلش حرفه بالال بالراء بالكذا بالعاء بالخاء بالفاء فبدللوه. عملها على الثانية، على الثانية رورو، على الثانية، على الثانية، مو الأولى، على الثانية مشان يكبس كبس، عرفتي كيف؟ شو؟ مشان يكبس مثل هي يعني، شايفة هيك كيف؟ مو يعني لا لا اي هيك تمام. ايه تمام. هيك. على الثاني، على الأول كبير لأنه رح حسوا راعوا مشاعرنا لأنه أنا وألما سنايدة الحركات. طب ساوي لها، ساوي لها خطيبتي. ليه لا ما حدا طلب منكم تيجوا معنا. قولي لها. ساوي لها، ساوي لها زر القميص. ما حدا قال لكم تيجوا معنا، ما حدا قال لكم تيجوا معنا. لا اله الا الله، لا اله الا الله. حتى باليوم البروفا كنت تعمل البروفا انا والما وماما وخالته، شو بدنا نعمل؟ قعدوا بالبيت. لا عنا بالنسبة بدنا نرتب الطوارئ. طبعا طوارئ؟ ايه طوارئ، نظبط الطوارئ والطاولات، الاغاني صح كلياتنا بنختار سوا. عنا ماما ما كان بدها تيجي، انا ليش لازم؟ والله يا جماعة الخير انه انا ورؤى والله ما لنا متفقين على اللبس، وهذاك اليوم سبحان الله صدفت وصارت نفس القصة، هي كانت لابسة زيتي وانا كنت لابس اخضر، يعني كان الالوان كثير كثير متشابهة وقريبين لبعض. واليوم سبحان الله هيك يعني هو القلوب. يا روحي لما انا اقول لك قلبك بالبيت وقلبي بالبيت عم يدقوا لبعضهم، عرفتي؟ مشان هيك انا قلبي على قلبك عم. اختي من بعد اذنك نحن ما بنحب العزابيه تقعد معنا. ليه؟ عرفتي؟ بحب الا لسوسو. انا زعلت، انا زعلت عنك. لا والله عم بمزح معك، انا شو دعيت دعوه؟ انه الله يبعث لك واحد مثل اخوك. امين. بس نحن مو حابين هلا نحن نتزوج. ليش؟ حابين ليش؟ سناجل حاليا. سناجل، سناجل. بحب ال single، ال single. خليكي خليكي. شو قالت لي عمار؟ انا حلمت باسد كبير وحلمت باسد صغير، تمام؟ ما بعرف بس انه هيك. اسمعي. لا بكل الاحوال اسد او نمر منيح بالنوم، منيح. انا شو قلت لها؟ شو معناتها؟ قالت لي شو معناها؟ قالت لي شو معناها؟ قلت لها معناها بدك تربي حيوانات. لا لا شو تربي حيوانات؟ انا مع البشر مو هلا هلا بنشوف. انت مع بشر مو خلصان. معناته بس حلو معناته. الله يعينك يا اسراء.